مرحبا، كيفكن؟ هلا الصبح كنا بقصة هز الرجلين، وهلا جايتكم بقصة، حزروا شو هي، لكم شو هي قصة الختيار اللي دقنه بيضة وشعره أبيض وما عم بيفارق بيتنا ولا دقيقة من شهر لهلا. يا ترى مين حزر مين هو؟ تعالوا لفرجيكم اياه. ترى هذا الختيار عالطالعة والنازلة لازم يفوت على البيت لعند الباشا الصغير اللي عنا بجميع أشكاله وبجميع موديلاته، وما بيطير لي عقلي انه ما بيقعد بس ساكت بالبيت وما بيطلع حسه، لا ما شاء الله باجوقه على طول مفتوح. تعالوا فرجيكم. ما بتسكت ما بتسكت. وعنا واحد بدق على الطبلة وواحد بيهز بخصره، لأن فاتحة عراضة. أنا عرفت، عرفتوا كيف؟ عندي جمعية عراضة، اللي بيحب يتواصل معنا بالتعليقات لنبعث له إياهم، لأن مو عارفاني وين بدنا نودرهم آخر شيء لهدول الكائنات. يا جماعة أنا خلصت حكي ولسه هو ما خلص موسيقى. شوفوا قديش عينه جقرة، مو انه بيسكت وبيحترمني، لا لازم هو اللي عم يحكي هلا على الشاشة. سلموا عليه بالتعليقات لشوف. يلا bye bye.